الله. المقادير: عندي 3 كؤوس فرينة أو الدقيق الأبيض، الكاس اللي تبدي به كملي به، ونغربلو كاع هاد الفرينة. هنا عندي نص مغرفة تاع خميرة الحلويات، وهنا عندي مغرفة كبيرة تاع خل، ومغرفة صغيرة تاع ملح، وزوج مغارف تاع زيت. هذه عجينة التورتيلا. هنا درت كاس تاع حليب ما صورتش، ونزيدو غير شوية ماشي بزاف، ونعجنوها مليح، يا ما تجي طرية ما تجي يابسة. نتمنى تخلي كاس حليب وشوية، كلشي على حسب الفرينة. نلموها مليح. نعجنوها غير شوية ماشي بزاف. خلوها تريح واحد 10 دقائق، غطوها. دروك نقطعوها ونديروها des boules على حسب المقله اللي عندنا. هنا درتهم صغار وعاود كبرتهم parce que المقله عندي شوية كبيرة ماشي صغيرة. كل واحد يدير على حسب المقله اللي عنده. وهنا ça y est كملتهم، نغطيهم ببلاستيك ونخليهم يريحوا واحد الساعة، parce que مادام يريحوا يساعدوكم في التوراق. كما راكم تشوفوهم لا ريحوا معايا. دوك غادي نورق بالوحدة، ندير الفرينة ونورق. ورقوهم رقاق باش ما ينتفخولكمش في المقله. مادام كي ترقي تجي هاد الخبز يجي شباب. ما تنسوش ديروا لايك للفيديو. كما راكي تشوفي راني غنرقق فيها parce que تعاود تنتفخ لك في المقله. بصح جا ما شاء الله، جا واحد الطاكوس تحسبي شريتيه من برا وخير من تاع برا، surtout كي يصبح الصباح يصبح طري علامة. شفتو كي راهي رقيق. تعرفوا تاني كي طيبوه. نعاودو نورقوه مليح. كما راكم تشوفوا رقيقه، مرقه رقيقه. هنا نرفدوه بالوراق، ندوه للمقله كما راكم تشوفوا، ونقصوا على الغاز، ما تخلوه زايد، ونقعدوا نقلبوا فيها كما راكم تشوفوا باش تنشف. نعاودوا نقلبوها تاني، نقعدوا غير كما هاك نقلبوا تنشف، ما تخلوهاش بلا ما تقلبوها وبلا ما تدوروها كما هكا parce que تنتفخ لكم، وما تحرقوهاش باش ما تجيكمش يابسة. ونديرو كلشي كما راكم تشوفوا. كنت درتها في سربيته، راني درتهم كاع في سربيته، ودرك غادي نلمهم كاع كيما راكي تشوفي كاع، تعجنيهم ويعاودوا يولوا كيما راهم ما ينقردوش. خرجوا لي ما شاء الله. غادي نديرهم كاع في سربيته وحده ونديرهم في البوصه ونخليهم بلا ما كملت الحشو. ما تخليش كاع الهواء يدخل لهم، يدخل لهم الهواء يبسولك.